مرحبا بكم مع حكيمة بلاصيمة. كيما راكم تشوفوا عندي حبة بصل قطعتها قطع صغار، وراح نديرو 4 مغارف تاع زيت، ونقول لكم باش ندير معاكم الدولمة تاع نهار اليوم. انا هنا شوفوا عندي الجبانه يعني كانت في الكونجيلاتور، رانا راح نزيدو نقلوها مع داك البصل. شوفوا لا فيونداشي تاعي، انا هنا عندي زوج بغارف كبار تاع رز وغسلتهم وصفيتهم، نقول لكم صفيناهم من الماء، وعندي رشه تاع المعدنوس، ورانا راح نديرو البصل، نقول لكم البصل باش نزكو به لافارس تاعنا، وعندي حبابيط، وانا راح نوريكم واش نديرو التوابل. والتوابل عندنا فلفل الكحل وعندنا القرفه، هادو هما زوج توابل اللي رانا حين نديروهم لاصوص تاعنا. هنا كيما درت لاصوص عندي فلفل الكحل والقرفه، ونحركو على الخليط تاعنا. الملح نديرو شويه لافارس وشويه لاص. شوفوا بسم الله، انا هنا نخلط مليح على لافارس تاعي. شوفوا عندنا القرعه بعد ما حشيناها وعمرتها، بسم الله راني رايحه نوريكم حبه انني حنستعمل غير هاد المغرفه. شوفوا بهاد الطريقه يعني نقدروا نديروا الحشو تاعنا، يعني نحشو على القرعه تاعنا بهاد الطريقه. شوفوا سهله طريقه يعني سهله، بسم الله. وندخلوا لا فيونداشي تاعنا يعني اللحم المفروم، يعني لازم يعني ندخلوه مليح، ونقول لكم كي تدخلوه مليح يعني تعرفوا اللي ما يتنحالكمش كي ترموه في المرقه. الدولمه تاعنا اليوم راني حندير لها زوج حبات طوماطيش، كيما تعرفوا طوماطيش بنه كبيره وما نحولهاش يعني الغطاء تاعها. شوفوا بسم الله، نفرغوها من الزريعه بهذه الطريقه، يعني نعصروها مليح ونعمروها بلا فيونداشي، ونخلو لها هذاك الورد تاعها يعني باش تجينا نشبحوا طوماطيش تاعنا بهذه الطريقه. شوفوا بسم الله، حنا بعد ما قلينا رانا رايحين نديروا التمريقه. راني حندير تمريقه حاجه غير قليله. شوفوا بسم الله، نحطوا القرعه تاعنا هي الاولى غير بشويه بهذه الطريقه. شوفوا وقتكم نكملوا القرعه، وفي الاخر بسم الله نحطوا هذيك الطوماطيش. وانا هنا نقول لكم عندي هذوك لي بولات اللي بقاو لنا تاع لا فيونداشي، نزيدو نديروهم. ونقول لكم هذه القرعه يعني ما تاخذش وقت كبير في الطياب، كما تعرفوا القرعه حاجه وقت غير خفيف، ونقصوا لها ونخلوها طيب ونعاودوا نولوا ان شاء الله. الدولمه تاعنا حنا راهي طابت، نخلوها تتجمر ونوريها لكم في طبق التقديم. هاو الطبق تاعنا اليوم اللي حضرته معكم دولمه قرعه، وزدنا لهذيك الجلبانه نقول لكم زدنا في البنه، ودرنا لهذيك الرشه تاع المعدنوس ورافقناها بالقارص. وشوفوا الله يبارك كيفاش جاتنا متجمره، وحنا رانا على ابواب شهر رمضان الكريم. ان شاء الله تجربوها العائله تاعكم، نقول لكم ديروها وتاكلوها بالصحه. ما تنساونيش باش تشتركوا على قناتي ويوصلوكم كل وصفاتي. وما بقى لي ديما نقول لكم تهلاو في صحتكم وفي امان الله.